الجزائر. تبعوا معنا. ال première catégorie واللي هو السومة تاع الكباش. تبعوا معنا. السلام عليكم خويا. وعليكم السلام ورحمة الله. الله يودي المخير تاع المخير. الله يبارك الله يبارك. هادوما راهم des dinosaures. بارك فيك. منين هما هادوما خو؟ والله غير كل واحد منين، واحد بالغرداية، واحد من الجزائر. اشترى هذاك هذاك. يا جبناه من الصحراء، انتي ميمون. الله يبارك. تسمى نتا راسهم كاع كيف كيف، عائلة وحدة. ايه. الله يبارك. يبارك فيك. المهم انا اخويا الخير، انا جيت باش ندي معايا ان شاء الله كبش. ان شاء الله. وشنو ان شاء الله يكون بالهيدوره وشوية برون، تعرف باش الدار يزوخ شوية، وماذا بك تبع بيعه تبع بيعه. عندي واحد spécial ريح هنا. ايه يا ما حبش قاعد يدنا، مو نقدر ندنيهولك شوية. هذا باين قادر على روحه. ايه شتو هذا؟ شوف عنده الهيدوره تبع بيعه، وش تحبوا كاع عنده. الله يبارك الله يبارك فيك. وشنو ان شاء الله يكون شحال يعني؟ شوف كي جيت حبيبي وخويا خليولك 7:30. وشنو 7:30 خويا الخير؟ ما فهمتش. نجي ندي على 7:30؟ لا لا يا ويت بقى 7 ملايين ونص. يا خير خويا مانيش نقول لك نديهم كاع ايتك، انا نقول لك نديهم واحد. يا على بالي هذا برك 7 ملايين ونص. ما فهمتش خويا الخير، اصبر ما فهمتش. ما فهمتش على 7 ملايين ونص هو وحده. تسمى هو قول لي يا حبابك، تسمى هو نهار العيد راح يذبح روحه وحده، ولا كي تذبحو تلقاو فيها les frites وال brochettes واجد؟ شوف يا خويا مزيان اديو دخل. وما يعيش الزوالي معاك خو، ما يعيش. واش تحب؟ هذا نقول حاجة، الزوالي ما يعيش معاكم خير. استغفر الله. وعلاش انا شحال حنا نربح فيه؟ نربح فيه زوج برك. يا عجبه يبيع لي كبش ب7 ملايين. مالا كي ولات هكا واقل نجوز العيد بحبه جومبو خروف وخلاص، وما فيها ريحه الكبش. خوتي على بالكم راني خايف نعود مر سنوات رانا هكذا. تبعوا معنا. خويا اسكندر علاش تبكي؟ مانيش مليح. وعلاش خويا؟ صديقي المقرب. وش بيه؟ بدلني بواحد. بدلك بواحد؟ بصح علاش؟ بدلني بواحد عنده كبش. استغفر الله، الله اكبر، الله يهدي مخلق. كاين بعض الناس تلقاوهم يلقاو كبش ب3 ملايين، ماشي كبش كبش كبش. المهم عيادة. هيا كبيبيشو تاعي، هيا وما بابا وحده ملي جيت ما بعبعتش. هاي هاي سي محمد. واش بيك اخويا؟ ودي شوف وانا تمشي هكا تقص لي الكبش. وراه. انا ماشي كبش، انا برك قط. عرفت تهضر على هكا، علاش شريتو ب3 ملايين هذا؟ 3 ملايين. 3 مليون. عباد يا خويا بدلت بينا الحومه. اودي يا خويا الصح ماشي كاع في لاطي، صح في العقلية عجبتني عقليته. كون غير خليته يكبر شوية تجيب دير به تير على بالك. ربي يهديك. امين. حبيبي شو ما ديرش عليه والله. يعطيه. او جباب هذا ثاني عنده الحق. او البارح عيطت للدار قلت لهم وين راهو الكبش، قالوا لي جاز تحت الباب شغل برية. الحاجة اللي حيرتني كاين ناس يسرقوا الهيدوراتي. الهيدوره الهيدوره وراهي هيدوره. stop. يما واش كنت عندك؟ انا نخدم في واحد الشركة، نقي الهيدورات، جيت باش نقي. هاك شوف منا، نعرفك انت كنت تخطط باش تدي انت يا خو. خي حالة يا اخي، ديتونا الخضرة، ديتونا اللحم، زيدو تاني تدو الهيدورات. C'est bon خوتي، c'est la fin la vidéo، j'espère تكون عجبتكم. صحة عيدكم وتعيدوا بالصحة والهنا. كان معكم ديزاد اسكا وصديق وعبد الباسط. وما تنساوش ديرونا abonner و j'aime صفحتنا على اليوتيوب. اسكندر. ديزل اسكا. سلام. ولا الدورة تاعي. خلاص كملنا la vidéo. C'est bon خوتي، c'est la fin la vidéo. C'est bon خوتي، c'est la fin la vidéo، j'espère تكون عجبتكم. صحة عيدكم وتعيدوا بالصحة والهنا. كان معكم ديزاد اسكا وصديق وعبد الباسط. عليك تضحك.